هو اكثر فصول السنة حرارة؟ ايش هو الفصل بالسنة يكون الدنيا حر مثل هلا؟ ايش اسمه؟ الصيف. الصيف. ليش مو الشتاء؟ في ناس ما تحمل الصيف وفي ناس تحب الشتاء. تحبين الشتاء ولا؟ انا احب الشتاء. الشتاء. اي والله. يلا الف مبروك، ربحتي معانا 15. 15 العافية. هاي 15. هلا تسحبين ورقة ثانية، الورقة الثانية راح تكون 25000. يخافوا يما اعوقكم اني. ها؟ اعوقكم. سحبنا بسم الله. والله ما فهمت عليك. داقوا مو انتم يا الواقفين، مو تلحقوني وتذبحوني على الطريق وتاخذوني. لا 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 تذبحونا. هاي. يجون ايش خاله؟ ربيهم زين. شنو بدك؟ ربيهم عشان ما حد ياخذهم. والله مقدمات لهم. قداش؟ والله مقدمات. مقدمات يا شباب، لا تصيبونا بالعين، ترانا حتى اختتنا بكشمه. يلا فهموا. ايه شنو السالفة؟